السلام عليكم، شلون الشباب؟ جمعة مباركة علينا وعليكم ان شاء الله. هذا فيديو سريع ان شاء الله اصور لكم اني هاي الفرخات. هذا خرج بيها، هذا خرج بيها الفرخات ونقصت واحد، بعد طلعوا وواحد مريض وواحد نقص. هاي شي وجبة اكو بعد ان شاء الله. هنا انتظرونا ان شاء الله انزل لكم فيديوهات. خوش، هاي الحلات كلها بيها فراخ. الوجبة الثانية ان شاء الله. تحياتنا لكم. ركز يابا ركز، وين راحت الفرخات؟ باع الفرخة وين راحت؟ ما شاء الله مشت والله مشت. يا يشوفونها؟ باع المسافة. طبعا زرقنا بيض هنا، كمرليات، كمرليات حمر حمر. هنا ماكو، هنا صواصي مال تفقيس مال، هنا جوزي وحني. خوش، هذا الزاجل عازله مريض. هنا عايف بيض زواجل. هنا كمرليات واحمر، كمرلي واحمر، والباقي هنا كلها حمر، كلها حمر هنا يعني فرخات. وهاي الامايات عتزق. هاي زواجلنا، من تنزل الحمر افتح الزواج ان شاء الله. بس الحمر وين يشوفوها؟ والله الفرخة تونس. هاي الفرخة شوفوها، امانة الله لا هشينا ولا كل شي. باع الفرخة شلون عاد تمشي، امانة الله لا هشيناها ولا شي. شوفوا هذا النيشان مالتها وعاد تفتر تونس. هسه هاي شنو؟ هاي من تكبر ان شاء الله هي من حالة انت تفتح الباب وهي تدير راسها وتطلع قبل. هاي يعني شوفوا بدأت تجي ليمي. هاي جابوا وياها هذا التار، شوف هذا التار. طبعا تور راني صفيتها ما ظل عندي، بس هذول الزوج خالهم داير. وهاي الفرخات شوفوها ما شاء الله. يلا يابا تحياتنا لكم.